واش فتحي، هذه غيبه، ما كتبان ما كذا، وين راك؟ والله علي غيبه خويا ياسين، والله نكذب عليك، عندي واحد شهرين ما خرجت ال moto. اقسم بالله غير قلبي كنت نحب هال moto بزاف بزاف، ما تامنوش شحال هي طلع لي moral، هي كل حاجة. هذا المرة اقسم بالله يا خاوتي غير قلبي برد عليها. شوف بالرمضان مساكن شحال ماتوا خاوتنا، ربي يرحمهم ان شاء الله يكونوا من اهل الجنة. ان شاء الله. زيد الزوجة بالرمضان، في رمضان ومن رمضان. غير السمانه اللي فاتت واحد تخيل مسكين دار accident ثاني بال moto، مسكين رجلو قطعوها له، او في سيدي غلس، دعوا له ان شاء الله ربي يشافيه، ربي يشافيه، ربي يعطيه الصبر، ربي يعطي الصبر للاهل تاعو. خاوتنا كل مرة كل ما نسمع هذو صحاب les accidents يا كانوا متشاحنين، اغلبيتها يكونوا متشاحنين بالموطوات، يكونوا متشاحنين، دائما تصرا les accidents، دائما تصرا les accidents على المشاحنه. يا خاوتي ردوا بالكم هذا المشاحنة هذه. هذا ال message نوصلوا لخاوتنا اللي ما يسوقوا الموطوات، انتم اللي راكم تعرفوا تسوقوا الله يبارك، ام يخرجوا معاكم واحد اخرين اللي débutants جدد، ام جدد في الموطوات، normalement ما تجريهمش، ما تجريهمش، ما تجريهمش وما تشحنوهمش، normalement انتم تزقوا عليهم وشغل غير بشوية. هو مسكين دوكا جديد ما يعرفش، يتبعك يشوف فيك كيف راك تجري يبقى يتبع فيك، المهم تصرالو حاجة خاطر هو يتبع فيك، انت تعرف تسوق بصح هو ما يعرفش يسوق، هو كان يضرب على ال frein ولا تخرج له كاش حاجة في الطريق ما يعرفش يحبس هالموضوع. انت تخيل تا واحد يدخل الصاله تحديد يدير musculation، نهار الاول يرفد قنطار يرفد زوج قناطر، ياك تبدا بالدرجة غير بشوية بشوية، كما نقول لك السلوم تطلعوا غير بالدرجة، ماشي تدخل الصاله تحديد. دوكا نروح واحد professionnel في صاله تحديد عنده بالك 20 سنة ولا 10 سنين ولا 5 سنين في الحديد، ندخل انايا نقول له نحب ندير كيما هو، نرفد الباره تاع قنطار ولا زوج قناطر، باينة بلي حنا نديبليسي، باينة بلي حنا نتكسر، باينة بلي حيصرى عليك حاجة. يا خوتي normalement نتوما راكم تعرفوا الله يبارك تسوقوا، تعرفوا normalement نتوما توريو لهم، نتوما توعيوهم، وانتوما تقولوا لهم بلي ما تجيش. كي تكون وحدك يا خويا وتجري وربي يسهل عليك، هذو débutants مساكن نصهم كاع راهم يموتوا مساكن ويديروا les accidents، اقسم بالله غير كاع نصهم كاع مشاعنا على جال هذه. والله غير كرهت ال moto، انا عندي في شهرين ما خرجتهاش، اليوم انا نديها ان شاء الله نغسلها، نعاودوا ان شاء الله باذن الله. عندي خرجه مع جماعة اصحابي رايحين نباتوا باذن الله. كيف؟ لاباس.